نفيق بروحي كي حالة اختناق، معناها نفيق بروحي مفجوع، ثم كي تجيني كل اليرت هكا تقومني من النوم اللي انا مخنوق. المشكلة بدات لي ابارتير من 10 هكاكا ملي انا صغير، فهمت؟ متقلق، معناها نتقلق في النفس كي نجري، كي نعمل سبور، كي نعمل اي حكايه معناها يفور كبير برشا نتقلق، فهمت؟ مش سيرتو معناها حتى ساعات في النوم معناها نبدا راقد، ما ساعات نقوم نفيق مخنوق، فهمت شويه. معناها تقول لك تشخر برشا، راك تشخر برشا، شقيرك عالي، صوتك قوي، معناها يمكن كي يعلى الصوت بتاع الشخير نتاعي كي نرقد معناها سيرتو نبدا رقبتي معوجة، معناها نبدا معناها مانيش نفس ليبر. اما يقولوا لي راك تشخر مليح كي ترقد. نبدا راقد في الدار ساعات، معناها نرقد في الصالة، تبداش معي بحذايا واحد من العائلة معناها يقول لي راك تشخر. أنا نفيق الصباح بكري تاعب، نفيق مبيل، معناها كاني مرقدتش قليل، معناها منفيق نشط. ساعات معناها قليل تصير لي معناها الحالة هذيا، يتقطع علي نفس نفيق مفجوع، معناها ما تقطع علي نفس مرة في الفيل تصير لي الحكاية ذيك. جيت للطبيب خاطر حسيت روحي معناها تقلقت برشا، ما صارت لي كي نمشي للبحر صارت لي حالة حساسية، معناها تصير لي ساعات صار حالة اختناق، خشمي يولي ما يتنفخ، يتسد جملة، نولي ما عادش نتنفس. ساعات معناها نفيق ناقص نوم، ساعات معناها تصير لي معناها قلة تركيز، معناها حتى في الخدمة وقبل حتى في القراية، كل مرة كيفاش تصير لي معناها قلة تركيز، الحكاية ديك تصيرني نحس روحي ناقص نوم.